بسم الله الرحمن الرحيم. دونك هذا توجور سي بون، انا فهمناكم على كيفاش تعملوا لي زارتيكل تاعكم كاع. دوك نروحو كيفاش نديرو دو كونت، الفرق ما بين كونت ادمينستراتور و كونت يوتيليزاتور تاع اللي تمداه الخدام. توجور نجو لهادي، هذا الاوبسيون تاع طابلو دو بور تاعنا، نجو حاجه يسموها كونفيغوراسيون، نكليكو على الكونفيغوراسيون، يجينا لو طابلو اللي تكون هذه توجور عقلوا عليها كونفيغوراسيون، باسكو ينجم يديكم طابلو واحد اخر. اون فوا تجيك لا كونفيغوراسيون تلقى لهنا لي ايتيليزاتور، حنا نحتاجو هذه جيري لي زيتيليزاتور، نكليكو عليها. اون فوا تكليكي عليها يجيك الطابلو سويفون. هذا راني داير ديجا كونت ادمينستراتور اللي هو بار ديفو الايميل تاعنا، والكونت صالح تاع كونت ايتيليزاتور زوج، واحد ادمينستراتور واللي مور ادمينستراتور هما يجوا كاع ايتيليزاتور بار ديفو، وتنجم دير 3 4 ادمينستراتور كل واحد وكيفاش يجيري المحل تاعه. نجو لهنا نديرو دروك نكريو ايتيليزاتور تاع واحد يبيع برك. علاه نديرو ايتيليزاتور في طاع السيد ما ينجم لا يموديفي لي زارتيكل، ما ينجم لا يسوبريمي لي زارتيكل تاع البيت تاعنا، لا الفونت لا اي حاجه. شغل يوتيليزاتور مليميتيه، سيد يدخل بالسيسيون تاعه جوست يبيع ويبلع لا كاس، ما ينجم يزيد لي برودوي، ما ينجم يزيد لي زارتيكل، ما ينجم يسوبريميهم. بسم الله نروحو لهنا كريي. توجور يخدم بالكونيكسيون تاعك لوكال يديها، باسكو علاه من بعد كاين اوبسيون دوخا نوريها لكم كيفاش ترد هذا البلاتفورم، هذا لابليكاسيون تردها اون لين، تولي تجيريها كيما يقول لك في دارك والناس تخدم بها خدامه اللي عندك وكاع. بسم الله نديرو لهنا باغ اكزومبل نديرو نسموه تيست 11 باسكو راني خادم بزاف لي تيست، وهنا لادريس نديرو تيست 11. لادريس دير اي ادريس، وماذا بيك زعما دير ادريس فالاب، ماشي ادريس شكله وكاع. علاه ديرها فالاب؟ باسكو من ديرها فالاب تنجم من بعد تريكوبيري الكونت تاعه وتنجم تريكوبيري الموت باس. هنا لي بارامتر هما هذا اللي غادي اسكو نجمو نخلوهم الكونت هذا تيست ولا نحوهم له. بسم الله نروحو للكونطابيليتي. كونطابيليتي نعطوه غير الفاكتوراسيون، ينجم يامبريمي غير لا فاكتوراسيون برك، ما ينجم يدير حتى حاجه ابار تجيه الانترفاس تاع لا فاكتور. فوالا هنا في الفونت هذه بالك كلمه مازال ما انستاليها عنده، هذه اوبسيون واحده اخرى تزيدها في الاودو. هذا هنا تاني في الفونت نعطوه ايتيليزاتور غير لي دوكيمون سيرمون، ما نعطوش حاجه اخرى. بوين دو فونت اللي درنا عليها الفيديو بان نخدموا بها وكاع، هنا نلقاو له لاكسي تاع ادمينستراتور نعطوه ايتيليزاتور. فوالا واللوبيراسيون شنو نعطوه لانفونتور. تبغي تعطيه شوف، تبغي كون نعطوه هذه البلون، هذه بلون خاويه ما تعرفوش هي، هذه ما نعطي حتى اكسي، شغل ميم با ما يشوفهاش. ايتيليزاتور كلمه ايتيليزاتور هنا غير فيزواليزي برك، غير يشوف لي برودوي ولا يبيعهم، ما ينجم لا يسوبريميهم لا يموديفيهم. انا شنو نخدم توجور نعطيهم كونت ايتيليزاتور، وهنايا في الادمينستراسيون ما نعطي حتى اكسي، ما نعطيه لا دغوا داكسي لا كونفيغوراسيون، نعطيها لهادي فيرج بلي ما نعطيه حتى اكسي. ديرو سوفغارد. قبل ما نديرو سوفغارد نسوفغاردو الايميل هذا، في طريقه غادي نعاودو ندخلو فيه بما نعقلو عليه. هذا تيست 11 gmail.com. ندير سوفغاردي. اون فوا نديرو لا سوفغارد رانا مازال ما نديرو الموت باس. الموت باس نديروه اون فوا تكري الايميل والايتيليزاتور تجو لهنا لوبسيون هي لا عند اكسيون. اون فوا تسوفغاردي وكاع تجي لهنا دير موديفي لو موت باس، نكليكو عليها راهي ساهله. هنا نعطوه موت باس حنا نعرفوه بار ديفو، ومن بعد هو ينجم يدخل يبدل الموت باس تاعه. نكليكو لهنا نديرو باغ اكزومبل موت باس 1 حتى ل 6 1 2 3 4 5 6، نديرو موديفي لو موت باس. اون فوا ديرها سي بون. لوبيراسيون تاع كونت ايتيليزاتور اللي هو كونت تاع خدام
اللي يكون عندنا في المحل انا كملناها. دوك شنو نديرو؟ نجيو لهنا نديرو ديكونيكسيون، ورانا ندخلو بالكونت اللي كرييناه دروك اللي هو تيست 11 والمود باس درنا من 1 حتى 6. فوالا نديرو كونيكسيون. سي بون، راه ديجا دخل، ها هو تبدل من الادمينستراتور ولا تيست 11 اللي كرييناه. غادي لي بارامتر ينقصوا دروك. هنا بايزام كون ندخلو بوين دو فونت راه يعطينا لاكاس 1، يعطينا لاكاس 2. كون ندخلو في الارتيكل نكليكو على الارتيكل غادي ما نلقاوش حاجه سموها موديفي ولا اجوتي ولا ميم سوبريمي. بايزام ندخلو لا بواط اليمونطاسيون ونكليكو عليها، ما يعطيكش اوبسيون تاع موديفي ولا سوبريمي. ميم لهنا مكاش حاجه سموها سوبريمي، كاين غير ارشيفي. وهنا تاني مكاش حاجه سموها سوبريمي. كون نكليكو على هذه غيا بروفيزيوني نكليكو عليها، غادي هنا يعطيك غير لا كونتيتي البريفي تاع اللي تولي كيما نقولو حنا الير دو ستوك. مي تولي ان غادي يبعث ميساج على الادمينستراتور بلي لارتيكل هذا باقي منه حبه وليو 10 حبات. دونك فوالا هذا هو لافونتاج تاع من يكون عندنا تيست 11. ميم يبغي يروح يبيع فوالا طابليسيون avec toujours l'utilisateur اللي كرينا اللي هو تيست 11. فوالا ينجم يبيع عادي كيما الادمينستراتور. فوالا انفو يعطيك الفافوري تاع الانفورماتيك، وهنا كوسميتيك يعطيك فافوري تاع كوسميتيك، وهنا يعطيك الجلوبال يعطيك كاع لي زارتيكل اللي عندك.